ممكن اشوفك بلا مكياج كامل؟ اي ممكن، انا عندي صور على انستغرام. ما عليك. بدون. تفضلي، عندك شجاعه؟ تفضلي عزيزتي. وراها شو نسوي؟ والله تسوي مكياجك، بس لهذا الشال ابي اشوفك بالحجاب بدون مكياج. Okay. لان يقال انه المكياج يجمل المراه، اذا ما طلع شعرها المكياج جميل، بس اذا راح ما المكياج المكياج لا استغفر. اذا راح المكياج والشعر همينه، بتشوفي شلون تكوني. تفضلي. إيه. يلا. Okay. تفضلي تفضلي امسحيني، يلا. اكو سؤال بدك تسالني؟ اسف، تفضلي امسحي، اشوفك بدون مكياج. انت مع ملكه جمال العرب، اشوفك بدون مكياج هذا شلون تطلعين؟ احلى. يلا تفضلي. عاشت ايدك. هم جبت لك مرطب، قالوا للبنات حتى شنو خذي بتاع المكياج. عافية. والتاج هم لون نخلعه. هسه تمام. حتى تلبسي لي هذا عاشت ايدك.